احنا هنا رانا عيطنا للصحافة، وخاصة أنا يعني هاد لا كونفيرونس دو بريس باه الناس تفهم، راهي خاصة للأنصار اللي نحييهم، أنصار اتحاد عنابة، كل محبي الفريق، لأن وين شفنا المشكل هذا يعني طور بزاف، ولا في القنوات الكل ولا في الفرق الكل، يعني وصلوا حتى خارج التراب الوطني اللي راهم يحكيو عليه، والناس راهي متقلقة على الفريق. وهو مشكل هين. أول شيء نقولوا تحية الوطن وتحية الجزائر، احنا ماناش هنا باه نديرو الفتنة للوطن. أنا كون جيتي en France pour voir un avocat qui تريونو اللي نشكرو بزاف، اللي يعني قعد معايا بربع سوايع، وعندنا شهر يعني أنا درتو بالخفاء، يعني شهر ملي درت هاد المحامي وتبع كل كبيرة وصغيرة. دونك الناس اليوم كاين ناس يراهم في الفوتبول، نقول لهم راح ننصحكم نصيحة أخوية، حب في الوطن. طلعوا الكابيتال سوسيال، يا تغلقوا الشركة باسكو راكم كونسوميتو 3 فوا لو كابيتال سوسيال، وسي انتردي كي 3 سنين ورا بعضهم تاكل أكثر من كابيتال سوسيال وأنت خاسر أكثر من كابيتال سوسيال، يعيطوا لها لا سوسيتي ألي أون فايت. ما طلعوا الكابيتال، ما غلقوا الشركة. هاو المشكل تاع اللي يسمع عنابة. دونك عند لا فيفا هذه شركة اللي اون فايت، مي هما اللي حيرتهم كومون اون سوسيتي كي اون فايت دوبي 2011 وعلاش ما تحلتش للان؟ بوركوا ني تو با مي دون ان ليكيداتور؟ ولا فاف ما هضرت والو. والحاجة اللي بليبو علاش انا اتساءل، واليوم راني حيران من 2011 مش مخلص لي جوار ولا لوا كانت باينه. الور واش يقول لك؟ لا فاف نوري با دو autoriser la délivrance de nouvelles licences aux clubs endettés de plus de 10 milliards, هادي اللي يقولون على مليار، vis-à-vis de la chambre de l'autorité générale de ce qui n'a pas été le cas. كيفاش انت الحاجه اللي حيرت الزعيم اليوم؟ l'ancien SPA elle est en faillite depuis 2011. Preuve, pas de bilan 2012-2013, mais qu'est-ce bilan? Comment et pourquoi la CRA a permis, avec la commission de discipline à la Ligue, d'autoriser la délivrance de nouvelles licences au club endetté? علاش في 2012 ما نحيتش اللي يسمى نقاط كانت بروفيسيونيل يسمى طاحت في 2014 2012 و 2013 2014 على ما نحيتلهاش النقاط؟ وعلاش ما طيحتهاش؟ وعلاش بقيتي تعطيها في لي ليسونس اللي جوار؟ لازم هذه من 2011 وهي ما خلصتش لي جوار، وحنا يبعثونا في لي ديسيزيون راهم هنا باللي لي جوار مرسلين 2012 2013 2014 لموهم الكل في 2013 2014. الوغ حنا عندنا وثائق باللي لي جوار مرسلين من 2010، باسكو من نادي نهار اللي باع الشركه في 2012 على بالكم الكل باللي كانت مساله ب 10 ملاير، ولي جوار يسالوا من 2010. سي محمد جوار يسال 2010 و 2011 و 2012 و 2013 و 2014 وانت 5 سنين ما نقصت حتى نقطه ليزمون وما طيحتهاش كما يقول القانون اللي راك تهضر عليه، وزدت بقيت تمدلها في لي ليسونس. على يجي اليوم الزعيم وزدتشي ومدور تحبوا تقلبوا هما اللي دايرين مشاكل. انا مانيش نحامي على زدتشي ولا مدور، انا نهضر الحق. زدتشي مدور نهار اللي بعثوني قلت لهم انتم جبتوا خير خدرتها لهم. اليوم خاطئين انا جو سوي كوريكت، انا فهمت القانون، رحت خلصت لفرنسا وهذا يخدم باريس سان جيرمان جابوا لي سي با نومبورت كي، سي ان بيرو ان انجلتير اللي ديريكتومون مع لا فيفا. وسي ما راش هضرت مع واحد وراني حاطو اليوم لي كونسيي دو ليزمون. ونزيد نقول لكم بالانصار يعرفوا كون درك ابليكيو يروحوا يمكروا فينا ونحاولوا 3 6 نقاط نعملوا طعن ونرجعوا النقاط تاعنا. ولو كان ما ينحيو الناس اللي باغ اكزومبل لي ليسونس نروحوا نطعنوا في 5 دقائق يعطيونا، ولكن يعاقب الفريق الوطني. مش انا اللي درت، انا بريء من هذا الوطن. وقال لك الارتيكل تاع لا فيفا nous ne devons pas être impliqués dans un conflit que nous ne regarde pas. اليوم كاين اللي يسمع عنا فيها 2 شركات، سي بي شركه واحده صافيه سالت لي جوار اول عام الاول عطاوك 8 اشهر
سير بما خلصتش ابليكاو على هذا لوا. درك انا لي زمون 2018 صحيحه، عام الجاي ما نخلص، يجي جواري يشكي ينحي لي 3 بوا ومن حق لازمني نخلص. مالغري كو لو في اللوا بون لا فيفا انا جي في مازال جات تعبان البارح قريتها باسكو على الاخر واش يقول لك سي سا لا لوا دي 64 اللي يهضروا عليها. قال لك enfin nous souhaitons attirer votre attention sur le fait que la commission de discipline de la FIFA ne fera plus appliquer une décision financière rendue par un organe, une commission, une instance de la FIFA ou une décision rendue ultérieurement en appel par l'OTAS. Parce que اللي يقولوا l'OTAS اخويا انا نحب ندير ايشيونسي بيني وبين الجوار تاعي. جوار ما خلصوش ما عندي صبار جا قال لك الزعيم نديرو ايشيونسي خلصني بالعقل. هنا لا كوميسيون ديسبلين ما تقدرش نحي لك لي باسكو هنا كاين لو كونسي. ولكن المشكل تاع عندنا بهذا القديم راه من 2010 2011 باه نمنعوا الفريق الوطني ونمنعوا البطوله. il faut que monsieur le président de la FAF il appelle aux joueurs, il va faire une échéance معاهم. je crois qu'il trouve la bonne solution pour protéger notre club. C'est notre équipe nationale qu'on aime beaucoup. وهذا هو يعني هذا هو الحل ان شاء الله. وزيد الله غالب. انا نكلم زاد شي خير ديال من هنا نحترمه ونقول له ما هو مشكل تاعك، ما هو مشكل تاعي، ما هو مشكل تاع الناس اللي راهم اليوم. عندك ناس اللي راهم خدموا في 2010 يقدروهم يحكيو لك بالتاريخ، وهما اللي سول اذا حبوا يعطيو صدقهم اللي يعرفوا والصاري في اتحاد عناب. ولهذا واحد ما قدر يدي ديسيزيون فيرمي فوكابل يابليك. علاش الناس وصل ل 20 وحسوا من يحوسوا 3 بوا و 9 بوا